هاد les vidéos نديرو une formation في la modélisation d'un bâtiment en R+4 selon les normes BAL 91 pour le calcul béton armé et le règlement parasismique RPS 2000 version 2011. Donc كنبداو كنمشيو كنحلو اللوجيسيال غوبو وكندخلو هنا. هذه اللي كتسمى conception d'un bâtiment en béton, conception d'un bâtiment. بين ما تحل غوبو فوالا le projet c'est un bâtiment qu'on peut dire qu'il est contreventi par هاد le noyer plus هاد les deux voiles qui font environ 2 mètres chacun. Voilà, c'est 2 mètres plus هاد le noyau d'escalier. دونك اون فوا كندخلو الروبو اول حاجه كنديرو كنمشيو كنديزاكتيفو هاد لاكري هادي. فوي هاد لي بوين هنا يولي ديزاكتيف كوم سا ما يتاكروشاش ما يبقاش ليا لاكروشاج فيه لوغ دو لا موديليزاسيون. من بعد كنمشي لبريفيرونس دو لا طاش. دونك كنبدا بلي زونيتي. اول حاجه اللي هي مهمه بزاف هي لي زونيتي سيرتو ديال لا فورس ديال لي ديمونسيون جو ليس تال كيلي. بور لي فورس انا جو بريفير طرافايي بالطون au moment en tonnes mètres. Pour les normes de conception, je laisse BAL 91. Pour les charges, je choisis RPS 2011. Et là, pour pondération cette fois, je vais choisir, je vais aller à plus. وغنمشي RPS BAL 91 RPS 2000 pour les pondérations. Ok. من بعد كنمشي نسوبريمي هاد ليطاج اللي هو ديجا اكزيستون. جو سي باردون انولي سوبريمي وي. من بعد كندير ان نوفو ايطاج اجوتي ايطاج. دونك نسمي هذا rez-de-chaussée et je suppose qu'il fait 4 mètres par exemple. من بعد كنمشي جامبورت لو فون. دونك هذا هو لو بلان دو كوفراج. دونك كنمشي جو سيليكسيون لي زاكس اللي هما اون روج. جو سيليكسيون هاد لي ليميت ديال لي فوال دو كونترمونتمون باغ اكزومبل هاد لو فوال اي جو سيليكسيون هاد لي ليميت ديال لي دال بلان اون بورتافو و كنكوبييهم جو لي كول في ان فيشي فيرج. فوالا كيعطيني هاد فوالا ها هو سي ديجا في. دونك هاد الفيشي سميتو فون. كنمشي ندير فيشي importer fond DXF ولا DWG. كنمشي نقلب على الفيشي اوتوكاد ديالي. دونك هنا مكلاسي فيديو روبو R+4 fond ouvrir. دونك هنا كيعطيني لونيتي سي المتر بويسكو انا الديسان ديالي الي اون متر دونك جو في ريان. من بعد كندخل هاد ليكون اللي هي سميتها بروجيكسيون لا فونيتر بروجيكسيون هي اللي غنخدم عليها. و جو مو بوزيسيون هنا في النيفو ريد شوسي. وكنبدا باول حاجه كنديرها هي لي بوطو. جو موديليز لي بوطو. دونك في البدايه انا ما عارفش لي ديمونسيون ديال البوطو. جو بو ديماري افيك ان سيكسيون de 20 fois, si je veux 20 fois 30 ou bien 25 fois 25. Donc poteau béton armé. Donc je sélectionne. Donc B c'est 20 fois 30 ou le 25 fois 30. وكنبدا لا موديليزاسيون ديال لي بوطو. دونك هاد الفيشي اوتوكاد نقدر نسدو ونخدم على هاد الفيشي. دونك عندي بوطو هنا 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 هنا. دونك كنعقل وكنمشي نبدا خدام. دونك عندي هنا
دونك هنا vous voyez ملي كنبغي ندير هنا مالوغوزمون روبو ما il va pas s'accrocher في هاد الانترسيكسيون. واخا كنمشي سي دوماج صراحة هاد القضية، مي انا نمشي هنايا كنمشي فيلتر داكروشاج، مود داكروشاج، وكندير انترسيكسيون دي بار او بيان انترسيكسيون ما كيعرفش ليا هاد لو بوين اللي هي واخا نكوشي هادو كاملين مالوغوزمون ما يعرفش ليا هاد لو بوين. دونك بوغ ريزودر هاد لو بروبليم كنمشي جو كري لي لين دو كونستركسيون، كنمشي اي جو كري لي لين دو كونستركسيون اكس، كنبدا باكس كنمشي هنا حتى هنا نحيد هاد الكريف فويي تاهي سا ديرونج نحيدها. فوالا ماتنو احسن. هادي ابارامون مدارتش مزيان. فوالا هو il s'accroche bien في لي زيكستريميتي فو فويي. حتى هادي مدارتش مزيان جو سيبريم. دونك بقات لي هاد لي بوين جو في ابليكي بور فوار. ندير دابا زد دونك كنشوف هنا الا كان شي لين دو كونستركسيون كي ني با بيان بوزيسيوني كنعاود نسيبريمي وكنعاود بحال دابا هذا يسير كيلكو شوز يسير. نرجع نعاود الاكس ايغريك، كاين هنا هذا مدرتوش، كاين هذا جو كليك وكاين هذا شو مدرتوش. من بعد في اكس ما كاين هذا مدرتوش جو كخوا. هادشي اللي كاين كنظن. الا كانت شي حاجه نسيتها راه نعاود من بعد نرجع ندير عاد باش نعاود نكمل لي بوطو ديالي. vous voyez دابا il s'accroche في الانترسيكسيون. كنظن سي بون. maintenant je passe à la modélisation des voiles. donc فين عندي لي فوال كيف قلنا عندي هاد لو نويي وعندي هاد لي دو فوال كيف فون 2 متر شاك. دونك نمشي لان فوال كيف في 20 سنتيمتر
pour l'épaisseur. Généralement, l'épaisseur de le voile il est sélectionné en fonction de la hauteur de flottement. Il faut vérifier que le lancement de le voile il est inférieur à 80 et en fonction de ça, on choisit l'épaisseur. Donc pour 4 mètres, je cible un voile de 20 mètres, il répond aux critères des lancements avec un béton P25. نحيد الإيتيري. دابا j'active إيتيري. فوالا هادو هما لي فوال اللي كاينين عندنا. j'enregistre. دونك كنقدر هنا نمشي نشوف اون 3D. إلا بغيت نبين لي بروفيلي كيبان لي هكا، جو كليك على هادي افيشي لي بروفيلي، كروكي دي بروفيلي. دونك فوي هنا اللوجيسيال بار ديفو il a choisi des appuis articulés en pied ديال لي بوطو et même en pied ديال لي voiles. Je peux modifier et passer à des appuis qui sont encastrables. من بعد je passe à la modélisation des poutres. Donc pour les poutres, il y a des poutres qui font 20 fois 45, j'imagine 20 fois 40, 20 fois 30, ainsi de suite. Poutre béton armé. « 20 fois 40 ». Ajouter. ندير 20 fois 30. ندير 20 fois 20 là. ندير 20 fois 45. Voilà, les sections, je crois 20 fois 50 واش عندي ولا لا. Je ne crois pas. ما عنديش. هادشي اللي عندي. في البداية غنموديليزي لو تو avec 20 fois شنو هي لا سيكسيون دومينونت اللي عندي. Je croyais 20 fois 30 ou bien 20 fois 40. ندير 20 fois 40.
فوالا اون فوا سي في كندخل لي بلونشي. دونك قبل ما ندخل لي بلونشي غنمشي نديفيني لي زيبيسور. دونك لي زيبيسور هنا عندي دي بلونشي اوردي دو 12 بلس 4 et des planchers ordi en 16 plus 4. Donc هنا puisque le logiciel il connaît pas les planchers ordi, donc je définis les épaisseurs équivalentes, c'est-à-dire une dalle pleine en béton armé qui est le même poids que le plancher ordi. Donc كنمشي كندير nouveau entre l'épaisseur nouveau وكنسمي الاولى 12 plus 4. Donc il a un plancher ordi de 12 plus 4. Le poids ديالها environ 225 ou 230 kg par mètre carré. كنقسمها على 2,5 اللي هو البو فوليميك ديال البيطون pour avoir l'épaisseur équivalente. كتعطيني 9,2. نقدر انا ندير كاع الا بغيت بور سامبليفي، نقدر كاع ناخذ بور اتر سيكوريتير ناخذ لارج، بور اتر لارج ناخذ 10. De la même façon, un plancher ordi de 16 plus 4, il est équivalent à une dalle pleine de 12 cm. 16 plus 4, je choisis 12. Ajouter. Je suis un peu large, hein. Qui est 9,2, qui est 9. 16 plus 4, qui est 11. معليش. Donc, j'ai introduit les dalles pleines. Donc, عندي هنا هذه le sens de portée. Comment définir هذا؟ كنمشي pour le plancher ordi كنمشي dalle كنمشي 12 plus 4 وكنقول له tablier dans une direction. كليك sélectionner كاين كوك généralement كناخذوها pour une dalle pleine او tablier dans une direction كناخذوها pour un plancher ordi. Donc الا دخلت لي هذه كليكت على لي 3 points كيبان لي هنا rigidité élastique élément fini de type coque. Liaison rigide, pas de raidissage. Non, ça m'arrange pas. Ça m'arrange pas, Sarah. Ça m'arrange pas. On fait des modifications. Des raidissage par diaphragme, faire le sens. On n'a pas d'élément fini. On a la répartition des charges. C'est simplifié dans une direction. C'est-à-dire que la dalle, elle travaille sur deux appuis. Et là, je fais un raidissage, c'est-à-dire avec un diaphragme. On a, je veux pas d'élément fini type coque. لأنه ça perturbe la descente de charge. دونك هنا ما كيبغيش il veut pas accepter هاد لو نون. نبدل هاد لو نون لأن هذا إلي سي ان نون كي ديفيني بار ديفو. غنسميه هنا أوردي tout simplement et ajouter. Voilà. دونك كنبدا. دونك هادي لو سونس دو بورتي ديالها هاك. دونك إلا كان لو سونس دو بورتي هو هاد لو سونس كنبدا كوم سا. كنبدا من هاد لو بوين après كنمشي هكا. ما كنمشيش vers le haut. كنمشي هكا. يعني le premier point puis le deuxième point ça définit le sens de portée. هنا بوز rectangle. من بعد عندي هاد الجوج دايرين هكا نقدر كاع ندير لهم نو هادو في لو سونس الاخر. دونك كنبدا من الفوق ولا نبدا من هكا كنمشي الفوق. فوالا. كاين عندي هاد الجوج فير لو هو. هادو كاملين هاد الربعه فير لو هو فير لو سونس دو بورتي إلي سولون إيكغيك. حتى هادي لا ميم شوز. هذا سام ديرونج. هذا في الرؤية صراحة سام ديرونج. نقدر ندير له ماسكي. دونك كنمشي هنا الموديل. كاينش هنا جو كخوا كتمشي الموديل كتلقاه ليزون ريجيد كديزاكتيفيها. ليزون ريجيد ديافراغم إلا هكا. اي جو لا ماسك هي راه كاينة غير إني با افيشي. من بعد كنمشي لهادي بحال اللي فوق. ابخي عندي هادي. هادي ما عنديش لا ريكتونغل. ندير لها كونتور لأنها ني با ريكتونغولار. البانو ني با ريكتونغولار. في عندي هادو سولون إكس
هادو اللي اون با كاملين سولون اكس. غادي ندير لا ريكتونغل صراحه. هنا خاصني ان بودر. Y هادي سولون Y. هادي سولون X. راه كاينه ان سيميتري في الباتيمون. فو فويي بلي هاد لا بارتي الي سيميتريك لهاد لا بارتي. صافي ومن بعد عندنا هاد البتي بالون سولون Y. خلينا هادي ندير لها كونتور حتى هي جو كخوا الي سولون Y. بقاو هادو تا هما نورمالمون سولون Y تا هما. هادو سي دي ريكتونغل. كيبقى لنا ليسكالي نعاودو نرجعولو. دونك تو دو سويت نقدر نجي بلونسي ان بروميي كالكول غير بور فوار سي يا دي زانستابيليتي. فوالا يا با ديرور. نقدر ميم نفيريفي لا ريبارتيسيون ديال لي شارج سيرفاس. كنمشي لشارج و جاكتيف هنا زون دو ريبارتيسيون دو لا شارج اي جابليك. فوالا توت اي بون توت اي بون. ميم هادي اللي كاينه با ريكتونغولير راه لا ريبارتيسيون دو لا شارج الي بون. خدا هاد الريكتونغل الصغير وقسمو على جوج، بي هاد الريكتونغل الكبير تا هو قسمو على جوج. بقات حاجه هادي نورمالمون الي اون 16 بلس 4. دوك كان فينا الابيسور. هاد المره نسيليكسيوني 16 بلس 4 اي جو كليك. هادو كلهم مشاو 12 بلس 4. دونك لوغسكو جو كليك على ان اليمون هنا كيبان لي لي بروبريتي ديال الاليمون. دونك هنا فو فويي 12 بلس 4. من بعد كيبقى ليا ليسكاليي وكيبقاو ليا لي دال بلان. نمشي لي دال بلان نديرهم هما الاولين. دونك عندي هاد لي زاليمون هنايا. دونك سي دي دال بلان كي فون انفيرون واحد 12 سنتيمتر. دونك جو ديفيني ان دال بلان دو 12 سنتيمتر. كندير كونتور. هاد المره كنخليها كوك. فويي هنا لا ديفيكولتي في الروبو في لاكروشاج. دونك كتبقى تحاول معاه حتى كتبان لك. فوالا كيبان لك ريكتونغل كيشد هنا. فوالا ها هو شد. دونك الناس اللي غيشوفوا هاد الفيديو سي كالكان اللي عنده شي حل احسن من هذا لهاد المشكل يقدر يقولوا لنا في ان كومونتير. فوالا سي بون.
دونك كاين عندي هادي، مي هادي الي ريكتانغولار، نقدر نديرلها غير هاك. جو reprends. نشوف اون با واش عندي شي حاجه اخرى. فوالا عندي هاد الجوج تا هما سون ريكتانغولار. من بعد هذا سي ان كونتور. هنا يلفالي شوازير 12 سنتيمتر، 12 épaisseur 12 حتى نعاود جو ريغل لو بروبليم في لي زوطر لي سون ديجا موديليزي. هنا هاد كيما هاد لا موديليزاسيون ديال لي دال جينيرالمون بحال هاد لي دال كي اون فورم بارتيكولير كتبغي شويه الخطر. On pourra simplifier. بحال هاد لوني هذا نقدر ما نموديليزيش si je veux. Je simplifie la forme parce que je sais que l'incidence sera négligeable. Donc هنا j'ai fait une erreur كنقدر نسيليكسيوني وكندير annuler. Donc هنا كي annuler le dernier point dessiné. Je clique على الدروة. فوالا كنرجع لهادو اللي جو كخوا كانوا دارو بإن دال بلان دال ديال 12. هنا كنمشي نبدل كنردها 12. جو كليك سي في épaisseur 12. فوالا جو كخوا كو سي بون. كيبقى لي هنا ليسكالي. ليسكالي يا دو فاسون دو فير. كي اللي غيمشي موديليزي ليسكالي غيمشي هنا لا فيو اون 3 دي. دونك ميم هنا نحيد هاد الديافراغم. غيمشي هنا و il va définir ليسكالي ديالو و غيموديليزي لي باليي اون 3 دي. وكاين اللي غيقول لك انا جو فو با هاد الموديل لوبجيكتيف ديالو سي دو فير لا ديسونت دو شارج سير لي زيليمون بورتور ديال ليسكالي. جو في با ديمونسيوني ليسكالي سي با لوبجيكتيف ديال الموديل. بار سامبليفيكاسيون غنمشي نديفيني كومين دال سور 12 ابوي. حيت الا شفنا لا كوب ديال ليسكالي جينيرالمون كتلقى ديما ليسكالي il ديمار من هنا و il arrive هنا. سي يصابي عنده ان ابوي هنا و ان ابوي هنا. دونك هاد لي زابوي اون فيو اون بلان هما عنده ان ابوي هنا و ان ابوي هنا. دونك سي كومين دال سور 12 ابوي. ومن بعد بور ليبيسور مثلا هاد ليسكالي سيل في 13 سنتيمتر كنمشي كنقسمو على حيت هو نورمالمون إلي انكليني وانا جو فولي موديليزي كومين دال كي اوريزونتال. دونك الا مشيت موديليزيتو ب 13 سنتيمتر جو سوز استيم لا ديسون دو شارج. دونك اش كنمشي ندير نقدر هنا جو بو فو ديمونطري هاد المسألة. دونك هنا بينت دونك كنمشي للبينت. نورمالمون ليسكالي الا كان هذا هو البالي ديالي. دابا هنا راه كاين دابا هذا هو ليسكالي سي سا ماشي هو البالي هذا هو الباياس ديال ليسكالي. انسي دو سويت. دونك هنا كاين عندي واحد لونغل الفا. مثلا هاد الالفا جينيرالمون كتكون دو لوردر دو 30 دوغري. مثلا
مثلا هاد الفا الا كان 30 دوغري وانا كيسكو جو شيرش هنا هاد لا ديمونسيون هي اللي كنقلب عليها. دونك الا مشيت لهاد لا ديمونسيون كوسينوس الفا راه هي هاد دي كو ديفيز بار هاد ال اللي هي لا لونغور ديفلوبي ديال ليسكالي ياك. كوسينوس هو دي كو ديفيز بار ال. دونك انا كنقلب على دي. دونك دي هي شنو؟ لا بلوتو سي كوم سا. دابا البوا ديال هاد ليسكالي هو ال فوا ليبيسور ou le poids que ou le plancher que je veux modéliser il a une épaisseur E fois هاد دي. هاد دي راها معروفة عندي اللي هي ال باردون هادي ال وهادي راه كتساوي ال كوسينوس الفا. دونك هاد ال فوا كوسينوس الفا فوا او اللي هي كنقلب عليها كتساوي ال فوا او هادي اللي عندي هي 13 عندي 13. دونك هنا ندير وورد ولا بلوك نوت. دونك عندي البوا ريال ديال ليسكالي هو ال فوا او ديجا كوني و البوا ديال لا بلانشي موديليزي هي ديك دي اللي هي قلنا ال فوا كوسينوس ديال الفا فوا نقدروا نسميوها ا ولا نسميوها كوسينوس فوا ال فوا كوسينوس فوا او بريم. او بريم هي اللي كنقلب عليها. دونك هنا ال غتمشي ليا غتبقى عندي او ايكال او بريم فوا كوس ديال الفا. دونك هاد او بريم غتولي هي او كو ديفيز بار كوسينوس ديال الفا. كوسينوس ديال الفا نشوفو حنا كاع الفا شحال عندي، واش 30 ولا شحال كتكون جينيرالمون. انا نرسم هنا لوريزونطال اورتوغونال كنرسم وكنجي من بعد ندير لونغل، كندير لا كوطاسيون ديال لونغل. ما كيعرفش هاد ليليمون لانه سي ان بولي لاين، نديرو ديكومبوزي باش يقدر يعرف. ميم دابا ما عرفوش غنعاود نرسمو كوم لين من هنا باغ اكزومبل حتى لهنا. بون جينيرالمون فوالا فوازيناج ديال 30 نقدروا ناخدو 30 سي 32 ناخدو حنا 30. دونك الا مشينا ليبيسور اللي عندي هو 13 غندير 0.13 كو ديفيز بار كوسينوس 30 كتولي هي 15. دونك سي سا جينيرالمون كيتزاد واحد 2 سنتيمتر اون بلوس 3 سنتيمتر. دونك في هاد الحاله غنموديليزي هاد لا دال كوم دال sur deux appuis et qui a une épaisseur de 15 cm. غندير شكوك غندير بحال الاغدي لان sur deux appuis. صافي اون فوا سي في جونجستر. شحال وصلنا في الوقت؟ 35 دوغري. دونك غنوقفو هنا ونعاودو نديرو فيديو واحد اخر.